الكاميرات مديزاكتيفيين هادو تاع l'arrière. هذا la contrôle l'équipe. في كل بلاصة انا نقلبها. زرب زرب كاسي وعطيني كاسي وعطيني. اصبر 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 اصبر. وانا بلاصة. لعبه خفيفة لعبه خفيفة. بصح تكسر. العب جماعة position داخل فاطمة. انا وين انا في تيندو في هذيك. You look like a motherfucking شوفوا listen علو وذنيكم مليحة جماعة parce que هذه راهي mission واعرة. كما على بالكم هذو ال pistoles راهم يهربوا فيهم تاع la police، فهمتوني؟ هذو راهم كانوا محتجزين، راهو عندنا واحد ال commissaire فازد معانا، راك شايف؟ وفاهمين يا جماعة؟ oui تسمى راهو دوك هو يهرب بنفس السلاح، حنا نحكموه عندنا دوكا السلاح هذا يخلينا منه شوية، يمدنا دراهم حنا ما يهمناش، المهم حنا نكسبوا الثقة تاعو هذا المافيا، شايف؟ تسمى يا جماعة دوكا راح تصرا واحد ال mission واعرة وقويه بزاف، رايحين نروحوا لل poste police باش نصدموا، راح يدير واحد العفسة يمدلنا des camions، شايف؟ بلا ما يفيقونا. هي قال لي بلا ما يفيقوا، هذا واش راه يقول لي ما نعرف هكذا، قال لي تسمى 80% صحيحه و20% كش ما تغييرات بسيطة برك، شايف؟ قال لي المهم في حالة ما وقعت حرب لازم نكونوا بزاف قويين، تسمى ما تبهدلوناش يا جماعة، وهذوك السلاح ال pistolet هذو مش كيما اللي عندنا لنا صغار، هذو تاع la police بالذات بعد هما بالذات. يا حليلي يا تما هي الا دخلنا police بندوم واعرة بزاف. باينة باللي واعرة، حسبين تماكم داخلين l'hôpital ولا داخلين الجنة ما ض. ايه على بالي على بالي. Don't play here، يعني ننجحوا يا نموتوا جماعة، واحد يموت واحد يحكموا واحد ما عمباليش انا. اسمع اسمع. واللي يستسلم يا جماعة عم بالكم باللي شوف اعدام هذاك. اي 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 niggas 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 listen to me listen to me listen. تباركم على بالي زدتوا في كارطيات طعطع قش قش toujours les fight but sometimes you need to work our brains, you know what I'm saying niggas. لازم نخدموا عقولنا يا جماعة. مين ذاك IQ IQ. مش المؤونة. IQ ماشي غير طعطع جماعة. تخافش ودي. كل عندكم pistol وكل عندكم ال ammo niggas. يا فيريفيو ال ammo تاعكم ما عيطوا لي. اصبر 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 اصبر. Hello. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. سي جي وجد لي روحك اني جايك انا و Okay انا وجدين انا وجماعتي ما سلام مايك. جماعة كاع كيما راكم les masques مورايا، روحوا تشوفوا شوفوا كيما راني هنا مورايا الكل ديروا الصف، روحوا تشوفوا. مجاوب اصبر اصبر، ريحوا هنا ريحوا هنا ريحوا هنا. السلام عليكم. واش نجيب جماعتي داخل الكراج هنا؟ Oui جيبهم جيب. روحوا جماعة داخل هنا باه ما يشوفوش برك السيد، روحوا له عسونا دخلك شمي عقب الدولة والله. واش راكم ça va؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله يا ربي. واش راك خو شوي لاباس؟ الحمد لله. واش اموركم مريقله؟ والله الحمد لله خويا، انا toujours مع الدولة متيدين، الله اللي تربحهم ان شاء الله. عندي واحد الخبر هكا عند خيط كوطا مقوده la police، فاهم؟ ايوا ها والله دوكا شوف لازم نخطفوها قبل ما يدخلوها للخزنه. وين راهي هذه؟ وين جاية؟ كيما البارح ولا بوليس؟ Bon فهمتك. شوف كش ما عندك ناس هكا شوية كاسي طوموبيل تعرف لها منها. نعرف نكاسي les طوموبيل، نعرف نكاسي، عندي ال lockpick، كاين واحد ثاني يعرفه. بوليس راك تشوف باللي راهم ماكلين المدينة ما يبقاوش هنا، راك معايا؟ راني معاك خو، راني معاك. شوف الحاجة الاولى اللي نديروها انه لازم نعطوهم، في لازم نعطلهم، لازم نبيتيهم البلاصة ولا ما على باليش انا باش على الاقل يفرغ poste police. Mais كش ما كاين اقتراحات كش ما. والله شوف my homie my nigga listen، شوف انا ما على باليش كيفاش تراك parce que تقدر ال situation تاع ديك ال poste police وما بيش كيفاه like they know saying. معليش لا ثم ماشي مشكل، انا نحوس على البيت شغل الطعام اللي راح نرميو لهم باش يروحوا هما الجهة حنا نقدروا ندخلوا poste police. هي شوف لو كان يديروا بقاله في الصحراء الفوق خلاص الاولى يديروها ثم شت قبل ما يجيو la police هما يتحركوا ويزيدوا يديروا بقاله باش يدوروهم، تفهموا؟ ما عندك تما يحققوا في البلاصة منا يزيدوا يطرطقوا بقالات اخرى في جهة اخرى، ما يجيوش للمدينة برك باش يعطونا الوقت. ويزيدوا يتيريو، يبقاو غير يتيريو منا. يعطيك الصحة هكا la police ما تفهمش انا واش ندير، ندخل عندهم على بالي واش ندير، نقول لهم زربوا طلعوا زربوا لازم تحكموهم لي منا. ايوا هو انا شغل نشوف كيف لا قدرت نقعد تما نقعد نعسك شغل نحومولك، فاهم؟ هكا باش نقدر نأمن لكم الدخلة برك، من بعد نشوفوا تراه. المهم شفت جماعتك برك يقدروا يطولوا لهم برك في الحكاية. مريقله مش مشكل. هذا ال côté c'est bon. عندك ال côté deuxième وش هو؟ نعم. شوف دوكا على بالك كان مشكل كل في الكاميرات تاع ال commissariat، فاهم؟ عندي الحق اني نطفي برك جهة، والجهة الاخرى ما يقدر حتى واحد يطفيها à part commissaire. فهمت. قبل يقدر يشوفنا لو كان من كون ما نزربوش ولا لو كان ما زربوش، ولو كان جمعت كي تحكموا ولا automatiquement راح يفيريفي، خاطر عنده سلعه محطوطة تما. فهمتك. شوف في كاميرات من اللور معايا. بعد ما نطفي كاميرات من اللور تجيني مورا commissariat، نفتح لك الباب تفوتو. فهمتك homie، فهمتك. ايوا تسمى الكراج لازم تدخل تكاسي ليه خفيف ظريف. فهمتك. ما كان لا تتخاطفوا تجريو بالاخر بالكماين باش ما تصرا accident. non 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 non، دوك انا وزوج برك نسوقوا، والباقي يركبوا من اللور ولا يروحوا في طوموبيلهم ولا يكوفريونا ولا. اي والله. من بعد كي نسرقوا الكوامن هذوك وين نديهم؟ position لهنا. جيبهم هنا، جيبهم هنا. Alright, nigga. والجماعة اللي دارت البقالات من فوق ترجع هنا. Alright nigga. تروح حتى البلاصة c'est bon. مريقله مريقله مين nigga مريقله. اي والله. دوك تقعد هنا نديرو خطه انا وجماعتي ليه même pas 2 secondes والله نعاود نروح الريقل من هيه. هيا روح، هيا ريقل من هيه دوك. بيناتنا التليفون. هي جماعة تلموا لي اكل الله، نروحوا برا. اي لسه نقز البدي، وراه البدي. واقف بدي. جماعة شوفوا شكون اللي يروح يدير بقالات للفوق، بس شغل يدير يلفت الانتباه، يدير بقاله منا يتيري يزرب طول، يدير هكذا من الشتا ما ينجحلوش ال lockpick، راكم فاهمين؟ يقعد شوية من بعد يخرج طول، يزيد ديما يروح البقالة واحدة اخرى، يبقى يتيري من يزيد يروح البقالة واحدة اخرى، بصح ما يحكموش برك يا جماعة، فهمتوني؟ انت شوف واش دير بوغوطا، تجي معايا راك شايف البدي كاسي يزربي كاسي يهبط طول، تكون قدامه بعد في الباب يعطيك المفاتيح، اركب الزرب تقلع. You know what I'm saying nigga؟ C'est bon my niggas. شوف انت اصبر، شوف نروح انا وبدي بوغوطا راس الحنة. نطلب منك اي مش ها ونينجا تما بابلو انت والصليع تطلعوا الفوق ديروا بقالات باش ما تنجحوش في السرقة تاعهم، فهمتني؟ المهم ديروا لنا الازعاج. مريق لما ال niggas جماعة مازال ما ديروش دوك، مازال حتى نمد لكم لاما. شوفوا الخطة كيفاش راح تكون. Oui bien sûr راح يدخلونا من ال garage l'arrière، راك شايف؟ صحاب les motos يقابل les motos يعسونا en cas où، يقعدوا شوية من البعيد، فهمتوني؟ واحد يعس دخل اللي من قدام خلاص، واحد من اللور en cas كش ما يجيو la police. هذه الاولى. اصبر بيعيط، اصبر. Oui حبيبي. قول جماعة كلام طالعين الصحراء يجروا. OK مريقله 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 مريقله. جماعة تاع الصحراء زربوا زربوا طلعوا زربوا، قلت لكم خفوا للصحراء زربوا. هاي هاي. اسمع اللي معايا في ال moto هذاك يبقى يدور على ال poste police، فهمتوني؟ ويعيط يا جماعة وجدوا رواحكم. Oui الحاج oui حبيبي. لحقت l'équipe تاعك. هم راه قريبين يلحقوا للصحراء، هم قريبين يلحقوا. يا ودي قول له يلعب خفيف parce que خارجين دوريات. خارجين دوريات parce que هذاك حيخرجوه ولازم يقعد داخل poste police. OK مريقله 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 حبيبي، انا جايني مريقله. صح صح. انا صح. اذا جاو عندنا غادي نبدا نتيري. ازربوا روحوا لاي بقاله صليع، نقول لكم ازربوا روحوا لواحد القريبة خلاص. ازرب ازرب ازرب، العب خفيف العب خفيف العب خفيف. My niggas you ready؟ Yes نونطيو les masques. OK كي لونسي لكم بداو اصبر. niggas صوتي من طالع او يعيط او يعيط. Oui خو oui قول لهم يبداو، قول لهم يبداو. راح يخرجوه هو يعطل في الدعوة لداخل اللعبة. هاي راح نقول لهم رايحين يبداو، وجد روحك وجد روحك. بداو بداو c'est bon c'est bon. ابدا ابدا روح روح تيري في السما دير كلش واني ليا ما تطولوش بزاف البيجو باه ما يحكمكمش. Go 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 niggas go. روح انتوما ديري ماسك ديري ماسك. شش طوموبيل جاية طوموبيل جاية. بال moto دخل من جهة la gauche، دخل كاع من جهة اللي في المصنع وتيري فين باه يجوا فما، عاود نعطيها البقالة الاخرى نزيد نكسر. هبطها شوية برك باه ما تبانش. سمعوني. Oui. Poste police راه فارغة، يضربك دورية خرجت التالية. اصبر برك اصبر برك. عيط لنا ندخلوا يا خو، ما ندخلوش direct. اروح اروح déjà نجربوا ندخلوا. اروح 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 معايا، اروح اروح. تمنى جايين نتبع فيك. هم الكاميرات مديزاكتيفين هادو تاع l'arrière. هذا la contrôle l'équipe. في كل بلاصة راني مقلبها. Silence silence silence. Silence صليع. اروح نروح نقربوا بالعقل ارواح. روح تاع السينما من قدام partout. باب مسكر دوك يجي يحل لنا الباب. هذا وش بيه جدو هذا؟ على بالي اصبر، باب مسكر دوك لازم يجي يفتح لنا الباب يا خو. راس الحنة. شفت هذاك الحشيش اليميني هذاك؟ دير عضلة او بقى قرعج من ثم. روح روح تشوف. او يعيط او يعيط او يعيط. يا خو افتح الباب يا خو افتح الباب يا خو. L'arrière يا خو مسكر، هو مسكر الباب ياو. يا هو مسكر الباب l'arrière، انا ثم نستناو فيك. يا ودي l'équipe تاعك ما لحقت لهمش l'alarme وعيط لي دركا قول لهم ما لحقتش. OK جماعة، عم بالكم باللي غلطه نروحوا في ذراع بيوض، قال لك الكاميرات باش مديزاكتيفيين وما تلحقهمش l'alerte. ارواحوا بلا هنا كل عندي الدرقو. او جاو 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 جاو. مشى ادخل راس الحن. اي كاسي اسكت. بزرب كاسي وعطيني كاسي وعطيني. اصبر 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 اصبر. وانا بلاصة لعبه خفيفة لعبه خفيفة. بس تكسر. c'est bon الاخر. c'est bon اخرج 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 اخرج. زربو زربو جماعة، زربو زربو la base. ارواحوا تبعوني تبعوني، تشوفوا تبعوني، يا تبعني الكاميو تبعني، ازرب ازرب تبعني. روح روح روح. دخلنا من الداخل كون كاك ما يتبعناش. دخل ارواح ورا الكاميو الاخر. c'est bon وصلت اني ولا البقالة. انا برك خليوها له. وراك صليه. ال camion deuxième عقب اللي بدلت لي تبهديله. اصبر من فوق، فوقها من فوق من فوق. ها واحد ميت لي la malle، واحد ميت لي la malle. فرغ فرغ. تعمرت. اصبر اصبر جماعة، واحد يزيد يجهز السلعة اللي انا في الكاميو. اصبر بقوطه، ما تبوشيش ما تبوشيش بقوطه. اصبر. من يخرجوا منها يفريوا ارموه. واش الحاج واش oui عندك سلعه اخرى؟ برك انا لازم نبدل الاخر تاعي، فهمت؟ خاطر كنت نسمع فيهم في الراديو بلي راهم silence silence. كيفاش فاقوا لنا؟ فاهمين؟ oui فاقوا شكون دا؟ oui commissaire، commissaire بدا. تقول ما تزيدنيش الكماين، احبس الكماين، روح طيش في البحر، طيش برك وين ما جات. هم فاقوا بينا، هم فاقوا بينا على جال ال retard، فاقوا بينا l'équipe، شافونا. اصبر نحكي معاهم، ريحوا لهنا. oui غير خير الدولة. واش كاين حضارات؟ silence. واش كاين يو؟ oui كيماك واش كاين؟ وحدنا برك عندي هضره معاك. وحدنا؟ OK نيكه واش كاين؟ d'accord انا جاي لك من الاخر. نعطيك تعطيني localisation تاع زوج جماعة اللي بيعوا لك. جيت من اللور انا. اسكتوا. انا عارف واش راك تخلط حضارات، انا ما على باليش انا بركي. تفرجت الكاميرات وعلى بالي بيك كيما راك. كاميرات فيهم جهاز تعقب وعلى بالي واش كاين. جهاز تعقب؟ اش قلت لي؟ شوف الكاميرات اللي والو، كش الكاميرات فاهمني ما فهمتش. حكمتكم الكاميرا. دخلتوا الكراج وكنتوا تسرقوا في الكمين مع زوج تاع الشرطة اللي معاه. شوف حبيبي ما على بالي واش راك تهضر والو. عندك الادلة. تفرد حاجة. شني؟ قول لي جماعة تاوعي يبيعوا لك بالاخر وراهم، عطيني غير position. انا كنت خلط مض. تسمعني تشوف مليح، ما نعرف لا جماعة لا والو، فهمتني؟ وانا مانيش شكام الدولة، انا يا راجل ونص، راك فاهم؟ حضارات نعطي لك حل مليح ديرو وين وصل لينا عمي. هز جماعتك وهز ال moustache تاعك هذا الطويل اللي ما عمباليش انا هذا الحلقوم اللي كنديرو في وجهك وروح منا، خير ما تندم حضارات. راه نقول لك جوج كلمات. قول 10. حراش ياكلك. العرب جماعة position داخل فاطمة. انا وين انا في تيندو في هذيك. العرب المولاي العرب. اصبر شوف تبسطل مليح. اروح وين ال bloc، اروح وين ال bloc هذاك. جماعة positionnez وخلاص. طلعوا الفوق طلعوا الفوق. تسمى نطلعوا الفوق خلاص. ما طلعوش الكل الفوق يا جماعة. زيدوا جاو زيدوا جاو. دمجت واحد دمجت واحد دمجت واحد. هم في الطريق من هي، في الطريق من هي الكبيرة. اهو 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 وحده من وقزني. عندك اوصل لي هو. oui oui قزني على قستو انا وبابلو. وجا وين راه؟ تحتها. يدخل البطيمه. ايه وراه وراه. فوقك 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 يا اخو. وراه يا اخو الفوق الفوق او الفوق خلاص الفوق. دخلوا l'équipe دخلوا عسوا دوك البطيمه. c'est bon c'est bon ال balcon annulé ال balcon غير ما كان له. c'est bon c'est bon. هم في كوري هم في كوري هم في عرش هم في قرش. دمجت واحد دمجتو الشاف تاعهم. يا لا ما تبدليش ظهرك. أوه. شباب شباب لا ما تعطوش كل في الدرون. بعد بعد اي بعد. طاح واحد طاح واحد طاح واحد. جي دمي. ولي خوفناهم. ولي انا مطيحين زوج. ولي جي l'équipe بيجيني ننزف، انا ننزف راح نموت. راح نموت جماعة، ما تبهدلونيش شكون نموت. هو طالع هو طالع. واحد طاح نظن، واحد طاح. اني مدمجهم بزاف. لا boss لا ما تخلينيش. يعني نتقيا في الدم، نتقيا في الدم. طيحت واحد، طاح واحد، طاح واحد. جي bien bien. يا ودي ما نخسروش، لازم ما نخسروش يا جماعة، لازم ما نخسروش يا زكشي. اصبر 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 اصبر. حبان ثم ال boss عندك. ما تبيكيوش ما تبيكيوش. ما طلعوش غير في الدروج. طيحتو طيحتو طيحتو. hitman شبه hitman شبه. ربك السلام شيكور. تيريت عليه هذا الصلاة. جي يسدري. ايوا لا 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 ما تفيزيش، راك دير. ما تفيزيش على ال médic، وش بيك؟ خبي سلاح ونحيو les masques. السلام عليكم médic. السلام. عندي صحابي بركهم من لهنا، كنا نلعبوا بالاخر بالمحارق برك. داروا ال TNT هذيك. flambeau galaxy. flambeau طردت عليهم. اما هنا برك. ماما ديكا ضربني flambeau في كراعي يا ناس. كنت برك هذا محروق بزاف، هذا لازم يدوز. محروق؟ لا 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 هذا لا يا لطيف. ما عليش حضارات، ايش راح نقول لك؟ médic لازم كامل يروح l'hôpital. هذا قاعد يتغير. معليش روح شارجيهم نروح، معليش هذا بريزي explode. ايه my boy my nigga. واش خو عقبت ال mission bien؟ قول الحاج تستعرفه؟ oui malgré عقب ذراع بيوض mais جبناها قدينا لها خو. معليش. عندك السلعة الاولى، القطة الاولى عندك. سلاحات هذوك السيناسه. اعطيك. oui يوم عندي oui. ايوا هذوك حكمهم هربون من عند المافيا. الله يسترك. فاهم. من عندنا ال deuxième شارجيهم بعد يجيو لك les agents FACE. ايا جماعة يعطيكم الصحة، حبيتوا تباتوا هنا باتوا هنا les agents، دبروا ريسانكم الدار داركم. ربي يحفظك عندنا. اي مريكلا اي الزوم يعطيكم الصحة، malgré درتونا شوية اخداع. يا جماعة كل واحد يروح يحكم شوكه ويرقد، انا عندي سرير تاعي deux places. الجراج ينادي.